اهلا بكم ومرحب في قناة مطبخ ام كوكو. تعالوا بقى نشوف ام كوكو هتعمل ايه النهاردة من مطبخها. هنعمل احلى سندوتشات حواوشة في البيت. شايفين الشكل، شايفين الجمال؟ تاكلي بقى وتتمتعي. تعالوا بقى نقطع واحد مع بعض ونشوفه. هذا كده عندي اهوت، شايفينه؟ شايفين شكله؟ طبعا انا قطعته وكلت منه على طول. شايفين الشكل؟ تاكلي بقى مع الكاتشب كده، يا سلام عليه. مفيش احسن من كده، مفيش احسن من كده واطعم من كده، وحاجه معموله في البيت نظيفه وعارفين احنا عاملينها ازاي. وبربع كيلو لحمه عملنا كميه سندوتشات، قضينا عشاء، قضينا يوم. واوفر واحسن من ان انت تروحي تشتري الرغيف ب8 جنيه ب10 جنيه. ولو عجبك بقى الفيديو، قبل ما تخش على الفيديو وقبل ما تشترك في القناه وقبل ما تشوفي الفيديو، ما تنسنيش بقى تشتركي في القناه وتفعل الجرس عشان ينزلك كل جديد. ويلا خشوا بقى ونشوف الفيديو هنعمل ايه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم؟ عاملين ايه؟ تعالوا بقى نشوف مع بعض النهارده هنعمل ايه. هعمل معاكم سندوتشات حواوشه. عندي هنا ربع كيلو لحمه مفرومه. انا جايبه ربع كيلو لحمه مفرومه وفيها نسبه دهن. معايا هنا ربع كيلو لحمه مفرومه هيتحط عليه ربع كيلو بصل. عندي هنا ربع كيلو بصل مقطعاه قطع صغيره كده. معايا فلفل رومي اخضر على حامي، بارد على حامي، وطماطمايه. والبهارات بتاعتي هتبقى فلفل اسمر. عندي 7 بهارات، فيها كنزبيل وفيها كل حاجه. دي ال7 بهارات بتاعت اللحمه، مش محتاجه ان انا احط بهارات تانية. وعندي ملح. انا هجيب بقى المكونات كده معايا. هحط البصل بالشكل ده كده. ادي كده هنزل بالبصل والطماطم والفلفل. هدخل المكونات كلها ببعضها بالشكل ده كده اهو، وهقلبهم بقى مع بعض كويس قوي. يعمل لك احلى سندوتش حواوشه في البيت، احسن من اللي بتشتريه من بره، ويبقى حاجه نظيفه عاملاها بايدك انتي. والعيش عندك اهو نضيف، شايفينه العيش نضيف ازاي؟ بالشكل ده كده. هدخل كله ببعضه. هجيب بقى البهارات بتاعتي. هحط فلفل اسمر، معلقه صغيره كده من الفلفل الاسمر، معلقه صغيره من بهارات اللحمه. بهارات اللحمه دي بتبقى 7 بهارات، بتجيبها من عند العطار، بيبقى فيها كل حاجه. معلقه ملح كده اهي، الملح حسب رغبتك انتي. هقلب بقى المكونات كلها ببعضها وادخل البهارات مع اللحمه مع كله بالشكل ده كده اهو. بالشكل ده كده قلبت، وجبت الصينيه اللي هحط فيها العيش عشان ندخله الفرن. عايزه تعمليه على الشوايه اعمليه، عايزه تعمليه زي ما انت عايزه اعملي بالشكل ده كده. انا كده دخلت كل المكونات في بعضها اهوت. وممكن تعملي برضو بنفس الطريقه ديت وتعينيه في قلب الفريزر جاهز عندك. انا كده عندي العيش اهوت. العيش البلدي بيبقى حلو في الحواوشي احسن من اي عيش تاني. بفتح بقى العيش البلدي بالشكل ده كده اهوت، واقوم جايبه حته حلوه كده واقوم حطاها في قلب العيش بالشكل ده كده. بصي الربع كيلو هيديكي كميه حلوه. على قدك اعملي اللي عندك، اعملي بوه ربع نص، على قدك اعملي، مشي نفسك بنفسك بالشكل ده كده اهوت. شوف الرغيف السندوتش الوقت بقى بكام بالشكل ده كده اهو. شايفينه؟ شايفين؟ انا كده حطيت الحشوه في قلبه اهوت ما شاء الله عليه. هجيب بقى الصينيه بتاعتي اقوم حطاها في قلبه كده، وعكه زيت كده بالشكل ده كده اهوت، واقوم رصاه واعمل التاني بنفس النظام. الربع كيلو هيديكي كميه حلوه. شوف السندوتش الحواوشي الوقت بكام بره، هتلاقيه معدي ال8 جنيه من اي عربيه في الشارع. وما بتبقاش الحاجه نظيفه زي اللي انت بتعملها في البيت، انما اللي انت بتعملها في البيت انت عارفه عاملاها ازاي اهو بالشكل ده كده. بايدك تعملي اي حاجه في البيت. حلو. معلش على الصوت، محمد واقف معايا في المطبخ ايه بيعمل تحيه لماما كده. شايفين بالشكل ده كده اهو. هعمله بقى بنفس الكميه وارجع لكم تاني. انا كده خلصت اهوت ورصيته بالشكل ده كده، وعكيت من فوق زيت ومن تحت زيت، حاجه بسيطه. هدخله الفرن، مولعه الفرن سخن، هدخله الفرن
وما طلعوا ان شاء الله اوريها لكم. لو عايزين تعملوها على الشوايه ممكن تحطوها على الشوايه. هدخله الفرن وارجع لكم تاني. ورجعت لكم تاني بعد ما الحواوشة بتاعتي طلعت من الفرن. شايفينه اهو ما شاء الله سخن عليه. شايفين من جوه اللحمه مستويه ازاي اهوت. تعالوا نقطع واحد مع بعض. احلى سندوتش حواوشة من اللي احلى من اللي بتشتريه من بره. شايفين؟ تقطعي بقى الواحد كده 4 كده شايفينه مع الكاتشب وتاكلي بقى احلى سندوتش حواوشة. استنى ادوق. والسلام عليه. طعمه جميل جدا جدا. طعمه حلو قوي قوي وهوت نضيف واحسن من اللي بتشتريه من بره بكتير. ولو عجبك بقى ما تنسونيش في لايك وشير وسبسكرايب لمطبخ المكوكو، واشتركوا في القناة اللي بيشوف اول مرة القناة بتاعتي. ومع السلامة.